هانتوما رجع marche arrière حتى خرجت الطوموبيل. شتي شتي ولا حقرة. هو واقف عند مولاي حامد. صاحبي مع هاد مول الحانوت ضروري يجيو يبوانتيو عنده، هو بغا يدخل ضروري يجي يبوانتيو عنده. انت شوف راه الطوموبيلات واقفين وتيجيو هما يوقفوا يعاودوا يخليو النص في ال chantier القليل. الا بغا يدوز الكاميو ولا الطوبيس اخر خصو بشوية حتى يدير الطريق يدوز. وراه دابا رجع marche arrière انت خرجت الطوموبيل. شوفوا نتوما هاد الحقره. لا اخويا الا ما بارطاجيو وديروا التعليق زوين، انا راه ما عرفتش نعلق. اللي عنده تجربه وعنده علم بهذا الشيء يدير شي تعليق اخويا، على الله يتدخلوا المسؤولين يحيدوا عنا هذا المشكل هذا. هانتوما غادي تشوفوا حيت بيدو شي طوموبيل، شوفوا رغم انه ال chantier لا ما كانش واقف الطوبيس يمكن يدوزو جوج طوموبيلات. الله يجازيكم بخير اخويا الا ما ديروا شي تعليق، ولا اللي عنده كيفاش يتدخل يتدخل. الله يجازيكم بخير. راه قالوا لك اسيدي ما عندنا ما نسوقو، سير دير شكاية للعمده ديال المدينة ولا البلدية. حقرونا حيت عارفين ما غاديش نوصلوا لهذوك البلايص. الله يجازيكم بخير.